معظم أهل الأرض مسلمين. معذور لك أن تدفع عن نفسك بغير عدوان. ليس هناك شيء نستحي منه في ديننا. ربنا اختارنا للجهاد، احنا أمة الجهاد. دعاة الإسلام وبشكل واضح ينقسمون إلى 3 فرق: المسالم جدا، المعتدل، والمتعصب. الغريب أنهم كلهم أصحاب حجة، وكلهم قادر على الإيتاء بأدلة من القرآن والأثر الإسلامي لتبرير مواقفهم المختلفة. والتبريرات هي ليست الآيات نفسها مع تفسيرات مختلفة، لا، آيات مختلفة لتبرير مواقفهم المختلفة. كيف ممكن هذا الشيء يصير مع أنهم على اتفاق أنه الإله واحد والرسول واحد والكتاب واحد؟ الإجابة اتضح أنها سهلة جدا. مثل ما الكتاب المقدس له العهد القديم والجديد، القرآن ينقسم ل3 عهود، واختلاف الآيات بين تلك العهود هو ليس فقط بالأحكام والتشريعات، لا، بل بالصياغة اللغوية لتلك الآيات أيضا. الموضوع واضح جدا لكن يحتاج بعض الترتيب. خلونا نبلش. في المرحلة الأولى من الإسلام دعا محمد 13 سنة بمكة ولم يجب. استجاب له عدد ضئيل جدا من الناس، وهي المعلومة كانت صدمة بالنسبة لي أول مرة سمعتها، لأنه حسب ما علمونا بالجوامع والمدارس أن محمد آتى أهل قريش بالمعجزات البينات وبطريقة حسنة للدعوة. فغريب أنه 13 سنة ما يستجاب له غير عدد ضئيل جدا من الناس. لحتى بلشت أقرأ الآيات المكية والسياق التاريخي تبعهم من المراجع الإسلامية، واكتشفت أنه أهل قريش كان عندهم سبب أكثر من كافي لعدم اتباع محمد، وحتى العدد البسيط من الناس اللي اتبعوه غريب كيف اتبعوه أصلا. الآيات في تلك الفترة لا نجد فيها القتل والقتال والسبي والنكاح وملك اليمين وإلى آخره. الآيات بتلك الفترة تتمحور على 3 محاور: آيات الحب والسلام، أساطير الأولين، والشتم والوعيد لمن لا يؤمن. خلونا نقرأ واحدة من الآيات التي أعجزت أقحاح وشعراء العرب على أن يأتوا بمثلها. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. يعني أنا لست بليغ باللغة العربية ولا أي شيء، لكن أعتقد أن الصورة كلها يمكن اختصارها بآيتين: قل يا أيها الكافرون لكم دينكم ولي دين. والله أعلم. وبغض النظر عن كون تصفهم بالكفار، معنى الآيات جميل جدا وبيدعو بشكل واضح لتسامح بين الأديان. بنقرأ آية أخرى اللي أنا بعتبرها من أجمل آيات القرآن، لكن للأسف تم نسخها وإلغاءها مستقبلا، اللي بتقول: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين ومن آمن بالله واليوم الآخر ومن عمل عملا صالحا فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والآية الشهيرة اللي بتقول: لا إكراه في الدين، كمان واضح معناها، لا يجب علينا إكراه أو إجبار أي أحد على دخول الإسلام. وبهذه الآيات دعا محمد لدينه في تلك المرحلة. والغريب ما كان يحصل للذين يدعوهم ولا يؤمنون، كانوا يتعرضوا للشتم والإهانة والوعيد بالنار والعذاب. مرة تانية حنغطي هذا الموضوع بالتفصيل بالحلقة القادمة. واستمر محمد على هذا لمدة 13 سنة. وبيوم من الأيام بعد 13 سنة اجتمع أهل قريش بليلة ما فيها ضوء قمر، وقرروا يلاقوا حل محمد. وهذا الحل ما كان قتل أو قتال محمد، الحل كان على النحو الآتي. بيقلنا ابن عباس: بعد ما اجتمعوا قادة قريش ودعوا محمد، أتى محمد فقالوا: يا محمد، إن قد بعثنا إليك لنعذر فيك، وإن والله ما نعلم رجل من العرب أدخل على قومه ما أدخلت على قومك. يعني مجننهم، كان شايب لهم شعرهم. لقد شتمت الآباء وعبت الدين وسفهت الأحلام وشتمت الآلهة وفرقت الجماعة، فما بقي من أمر قبيح إلا وقد جئته فيما بيننا وبينك. وبيعرضوا عليه شو ما بده، مال وجاه وأموال وسلطان وقوة، شو ما بده وبيعطوه، بس لحتى يوقف عن شتم الآلهة والآباء والأجداد والى آخره. ومحمد كما هو معروف رفض العرض. وأهل قريش هون بعد مدة 13 سنة من الشتم والإهانات والمشاكل ما قدروا يتحملوا 13 سنة تانيات، فقرروا أنه يصيروا يضطهدوا المسلمين، وحتى في أوقات معينة كانوا عم يعذبوهم بطريقة وحشية. أهل المدينة اللي هن يهود ونصارى كما يصفوهم، يهود ومسيحيين وأديان أخرى أيضا، سمعوا بجماعة اسمهم المسلمين، وهدول جماعة أقلية وعم يتم اضطهادهم بس بسبب إيمانهم بدين مختلف بمكة. فأرسلوا لمحمد أن آتي إلينا يا محمد، واسكن بيناتنا وعيش بيناتنا وصير من أهل المدينة أنت أيضا، ونشور الدين تبعك بسلام وما حدا بيحاكيك وزي العسل. فحصلت الهجرة الشهيرة، وهاجر محمد مع المسلمين من مكة للمدينة. فمن بعد ما استقر محمد والمسلمين في المدينة ونعموا بالحرية والأمان هناك، أصبحت الدعوة للإسلام أسهل من قبل، وازداد عدد المسلمين، وبدأت الآيات بالتغير. الآيات القرآنية بالمرحلة الثانية تتمحور حول شيئين: التحريض والدفاع. لما محمد استقر بالمدينة وبلش ينشر دينه بنجاح، بدل ما يستمر بحياة سعيدة بلش يحرض على أهل قريش.
الآية اللي بتقول أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. المسلمين يلي تم طردهم من مكة هلأ أتى الإذن بأنهم يقاتلوا. لاحظوا كيف اختفت الآيات تبع الوعيد، اختفت الآيات تبع تبت أيديكم ونساءكم حمالات للحطب وستصلون سقر. ما عاد في وعيد، هلأ صار في عنا قوة كافية أنه نقاتل، فأتى الإذن بالقتال وإن الله على نصرنا لقدير. السبب أنه الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، فأنتوا طلعتونا من بيوتنا بس لأنه نحن عم نقول ربنا الله. هذا هو السبب أنه أتى إذن القتال. كاتب الآية نسي يشرح لنا أنه 13 سنة محمد عم يشتم آبائهم وأجدادهم وآلهتهم وأديانهم ويفرق جمعهم ويسفه أحلامهم. لا، مو مشكلة، نسيها هي القصة. وبسبب هي الآية محمد وأتباعه بلشوا يقطعوا الطريق على قوافل قريش التجارية ويسرقوها بما فيها. قبل معركة بدر تعلمون أن أبا سفيان كان قادما بقافلته من الشام، فأخبروا النبي صلى الله عليه وآله وسلم الصحابة يا رسول الله في قافلة جاية من الشام متوجهة إلى مكة، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالخروج إليها، قال لعل الله أن ينفلكم إياها. قريش أو أهل مكة كانوا يعتمدوا على التجارة بشكل أساسي للمدخول تبعهم، ومو بس قادة قريش أو الأغنياء، حتى الفقراء كانوا يحطوا بعض الأموال على أن تعود لهم بشيء ما. على كل حال محمد وأتباعه قطعوا الطريق وسرقوا قوافل حسب الروايات ما يقارب 6 أو 7 مرات، ولا مرة أهل مكة علقوا على الموضوع أبدا ولا عملوا أي شيء. ولكن المشكلة حصلت بآخر مرة مسلمين بيقطعوا فيها الطريق على القوافل، لأنهم لم يكتفوا فقط بسرقة محتوى القوافل وإنما قتلوا شخصا بريء. وجنت الجزيرة العربية لأنه الفترة اللي عمل فيها هي الجريمة محمد وأتباعه كانت تسمى بالشهر الحرام، وهذا الشهر هو نوع من أنواع الاتفاقيات الدولية بذاك الوقت، إنه ما حدا بيسرق من حدا، ما حدا بيقتل حدا، ما بنعمل حروب ولا أي مشاكل. ولكن محمد صدم العرب كلهم وكسر قواعد هذا الشهر الحرام. ولما سألوه يا محمد كيف تعمل هذا الشيء، اجت الآية اللي بتقول يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير ولكن صد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. يعني الله ما عنده مشكلة بالقتل، المشكلة الأكبر هي الفتنة. إلى حكيم. فلما أهل قريش سمعوا هذا الكلام وشافوا أن محمد عم يبرر جرائم بشهر لا يجب أن يكون به جرائم، عرفوا أنه هذا الشخص لن يتوقف عما هو عليه. فبالقافلة الآتية أخرجوا معهم حرس كامل مسلح لحتى يدافع عن أموال أهل مكة. واللي حصل أنه المسلمين هجموا على القافلة وقتلوا الحراس وأسروا الأبرياء وسموها معركة بدر، وصارت أول انتصار بأول معركة بالتاريخ الإسلامي اللي هي معركة بدر، وهي ليست معركة أصلا من الأساس. لاحظوا كيف أول معركة انتصر فيها المسلمين هي عبارة عن ناس عم يحاولوا يحموا أموالهم من المسلمين اللي عم بيقطعوا لهم طريقهم. وبسبب هذه الأعمال أصبح لمحمد مال وقوة، وأعلن عندها محمد الإسلام على أنه الآن أصبح دين دفاعي. الآية اللي بتقول وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. الآن أصبحنا دين دفاعي، نحن ما بنعتدي على حدا لأنه الله ما بيحب اللي بيعتدوا، لكن اللي بيعتدوا علينا أذن لنا أن نقاتلهم. هي الآية اللي بيستخدموها الدعاة بوقتنا الحالي لإثبات أن الإسلام هو دين دفاعي فقط، لأن الله أمرنا أن لا نعتدي لأنه لا يحب المعتدين. وهذا ما يسمى بجهاد الدفاع، أن أذن الآن للمسلمين أن يدافعوا عن أنفسهم. ما عاد في داعي لآيات الوعيد والعذاب الآخرة، لا، هلا صار في عنا قوة وصار في عنا سلاح وصار لازم ندافع عن أنفسنا. وأي حدا بحق له يدافع عن نفسه، لكن من دون تحريض ومو بهي الطريقة. وخاصة الآية لما بتقول قاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، الذين يقاتلونكم تبدو على أن تعني الناس اللي يقاتلونكم بالسيف، من أتى عليكم بحرب أو بسيف. لكن محمد كان عنده استيعاب خاص لكلمة يقاتلونكم. على سبيل المثال إذا حدا كتب قصيدة تنتقد محمد هذا يعتبر قتال وطعن بالدين. والناس نفسهم أهل المدينة اللي عملوا معاهدة مع محمد لكن غيروا رأيهم لما شافوا أنه عنده قطع طريق وعنده إجرام وعنده قتل وإلى آخره، هدول الناس إذا قرروا غيروا رأيهم بدعم محمد هذا يعتبر أيضا قتال وطعن بالدين حتى ولو لم يهاجموا. وهذا ما حصل فعلا في تلك الفترة. محمد أمر باغتيال الشعراء، أي حدا بيكتب قصيدة ما بتعجبه يتم اغتياله. وحتى سمع أنه في بعض القرى اليهودية سمع فقط أنهم غير معجبين بأعماله، ما في أي سبب تاني غير هيك، بيروحوا بيعمل إبادة جماعية الاثنين بنو قينقاع وبنو النضير، الأشياء اللي ما تعلمناها لا بالمدرسة ولا بالجوامع. ومن بعدهم بنو قريظة، لكن اللي بني قريظة رواية أخرى. مهم هي الأحكام تيجي من الآية اللي بتقول وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. الناس اللي جابونا لعندهم على المدينة وأمنوا لنا وعملوا معنا معاهدة سلام، إذا شافونا عم نقطع طريق وعم نعمل إجرام وقتل وكذا وإلى آخره وغيروا رأيهم، هؤلاء أئمة الكفر يقتلون. والناس الذين يطعنون في دينكم، كتابة شعر، انتقاد الرسول والآخره، أيضا يقتلون.
لأنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. طبعا لما بيموتوا رح ينتهوا عن الكفر، أكيد ماتوا، لكن في موتهم موعظة لأهل المدينة. أي حدا عم يفكر يكتب قصيدة أو ينتقد محمد أو يسحب الدعم عن محمد بيعرف النهاية تبعه. وفعلا دب الرعب في قلوب أهل المدينة، وبلشوا يشوفوا حرياتهم وحقوقهم عم تختفي وتتلاشى مع ازدياد قوة محمد والمسلمين. فهذه المرحلة يمكن اختصارها بأن الإسلام تغير والآيات تغيرت مع اكتساب محمد بعض المال والسلاح، الشيء اللي بيوصلنا للمرحلة الثالثة والأخيرة. عندما أصبح محمد قادر ومؤهل للسيطرة على المدينة، بدأت الآيات مرة أخرى بالتغير، ولكن التغير هذه المرة لم يقتصر فقط على آيات المعاملة مع الغير أو الجهاد والقتال، وإنما على الصعيد الشخصي. بدأت الآيات تبدو وكأنها مصممة لخدمة محمد بشكل شخصي أكثر من مسلمين ذلك الوقت أو مسلمين المستقبل. على سبيل المثال الآية اللي بتتكلم عن توزيع الغنائم بين المسلمين من بعد قطع الطريق، السرقة أو الإغارة على المدن الأخرى، بتقول: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. فواضح التوزيع لمين؟ كل المسلمين توزع لهم حصة من الغنائم، والرسول واحد من هؤلاء المسلمين وحصته مثله مثل أي مسلم آخر. ولكن مع الوقت على ما يبدو محمد بلش بده مصاري أكثر، فغير رأيه. نزلت آية جديدة بتقول: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. فالشيء الوحيد اللي اختلف بهذه الآية التي أتت ناسخة للتي قبلها، لله خمسه وللرسول، صار في عنا نسبة معينة، رقم معين من الغنائم بتروح لله وللرسول. وطبعا الله الله بهذا السياق هو الشريك الوهمي اللي ما بياخد حصة أصلا. فمعنى الآية خمس الغنائم للرسول. الرسول كان مليونير. الناس بتقول لك طب هو كان بيشتغل ايه؟ بياخد الخمس في الغنائم. وفي أمثلة كتير عن هذا النوع من الآيات، وخاصة بأمور النساء والنكاح وإلى آخره. رح أتكلم عنه بشكل مفصل أكثر بفيديوهات لاحقة، لكن خلونا نركز على الآيات اللي فيها معاملة الغير والقتال والجهاد، لأنه هي الآيات اللي تغيرت بشكل واضح من المرحلة الأخيرة. هي المرحلة ابتدأ محمد بآية واضحة وحديث واضح، الآية اللي بتقول: فلا تهنوا وتدعوا للسلم وأنتم الأعلون. يا أيها المسلمين أنتم الآن الأعلون، أنتم أصبحتم الأقوى، ولما أنتم بتكونوا الأقوى ما في وقت للهون والسلام. نحن بنعمل سلام فقط لما بنكون ضعفاء، لكن لما بنصير الأقوى أو الأعلون ما عاد في وقت للهون والسلام. والحديث صحيح بصحيح مسلم بيقول: لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب حتى لا أدع إلا مسلما. أنتوا تخيلوا معي أهل المدينة اللي جابوا محمد لحتى يحموه، لأنه هو كان مضطهد دينيا. هو نفسه اللي عم بيقول هذا الكلام حاليا، هو نفسه اللي عم بيضطهدهم دينيا للآخرين. بدي طالعكم من الجزيرة وما خلي غير المسلمين، لأنه ما عاد في وقت للهون والسلام. راح المدينة يعمل ايه بقى؟ نريح بقى في المدينة بقى، ونبقى ايه؟ تعبنا كتير. تعبنا كتير وتعذبنا كتير، ورحنا بقى والمدينة جميلة وحلوة فيها. لا، ده رايح يبني دولة. وطبعا محمد سيطر على المدينة وطرد اليهود والنصارى والأديان الأخرى اللي هن جابوه ليحموه، ونزل على مكة وفتحها وسيطر عليها. وابتدأ بهي الفترة شيء يدعى جهاد الطلب، اللي هو أن على المسلمين أن يطلبوا الكفار في ديارهم. نحن ما عاد في داعي لا لأنه ندعي عليهم ولا نشتمهم ولا نوعدهم بالنار والعذاب ولا ندافع عن نفسنا. انتهت أيام قاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. هلأ صار في شيء اسمه جهاد الطلب، بنروح لعنكم على دياركم وبنقتلكم وبنسبي نسائكم وبنسرق أموالكم وبنجبر أهل المدينة على الإسلام. فبكل بساطة المسلمين شرع لهم أن يقاتلوا أي أحد فقط لأنه غير مسلم. أي دولة، أي جماعة، أي حدا ليسوا مسلمين يجب قتاله. وهذا الشيء كله بنشوفه واضح بآخر سورة أو من أواخر الصور التي نزلت في القرآن، اللي هي سورة براءة أو سورة التوبة. ناخذ بعض الأمثلة منها اللي بتقول: وقاتلوهم حتى لا تكن فتنة ويكون الدين كله لله، يعني يكون الدين الإسلام فقط. انتهت هي الأيام تبع لكم دينكم ولي دين، أو اليهود والنصارى والصابئين ومن عمل عملا صالحا. هي كمان انتهت، صار هلا عنا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ولكن آية لا إكراه بالدين، صدقوا أو لا تصدقوا، بقت على حالها لوقتنا الحالي لا إكراه بالدين. ولكن هناك بعض الشروط. لا إكراه بالدين حصرا لأهل الكتاب، وأهل الكتاب أيضا لهم شروط خاصة لعدم إكراههم على الإسلام. الآية اللي بتقول: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. هدول أي حدا عدا أهل الكتاب كله يقتل هدول. ولكن أهل الكتاب حظا أفضل من الباقي. تتمة الآية بتقول: ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. يعني أهل الكتاب لا يجب إكراههم على الدين، ولكن يعرض عليهم الإسلام. إذا أسلموا حسن إسلامهم، وإن لم يسلموا سيدفعون الجزية عن يد وهم صاغرون.
يعني هن مذلولين بده يدفعوا ولا جزية. ويعطيها وهو واقف والآخذ للجزية قاعد. أهدي معنى إيه وهم صاغرون؟ إحنا عملنا فيكم جميل وكنا نقدر نموتكم، عملنا فيكم جميل وكنا نقدر نكرهكم على دي، إحنا خلناكم على إيه؟ فمت إيه؟ آيات أخرى من المرحلة الثالثة أو الأخيرة مثل: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. الذين يلونكم من الكفار يعني جيرانكم. لما أنتم تكونوا جاهزين، أي حدا من جيرانكم من الكفار هذه أرض حرب ويجب عليكم الهجوم والقتال، لأنه واضح أن إله الإسلام أحسن شيء بالنسبة له هو الجهاد في سبيله والموت في سبيله. نرى آيات مثل: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ الله عم يسألهم: عرض عليكم تجارة جيدة؟ طبعا هي ليست العلم ولا الثقافة ولا تطوير حضارات ولا معاملة حسنة ولا قنوات اليوتيوب. العمل الأحسن هو بالنسبة لله تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، يعني بمصاريكم وبأرواحكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. هذا أحسن شيء فيكم تعملوه. وبآية أخرى الله بيوضح لنا أكثر شو هي صفات المؤمن الحقيقي بالنسبة له أو بنظره. الآية بتقول: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. هذه هي مواصفات المؤمن الحقيقي حسب المرحلة الأخيرة من الإسلام وسورة براءة. وآخر شيء بيزعلوا أو بيستغربوا لما بيشوفوا حدا من داعش عم يفجر نفسه لحتى يقتل الآخرين بناء على هي الآية: فيقتلون ويقتلون. آية أخرى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. يشفي صدور قوم مؤمنين كيف؟ بتعذيب الناس على أيديكم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. آخر شيء بيتعجبوا لما بيشوفوا داعش عم تتلذذ بقطع الرؤوس وحرق الجثث والتمثيل والتنكيل وعم تعمل فيديوهات ومونتاج بآلاف الدولارات. يعني آية أخرى: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا ويصلبوا وتقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض إلى آخر الآية. وطبعا هذا الحكم ينطبق على ناس مثلي، ناس بتقرأ النصوص بتشوف فيها مشاكل بتطلع بتعمل حلقة على اليوتيوب تنتقد، فأنا أعتبر أني محارب لله ورسوله وأني أسعى بالأرض فسادا. آية أخرى: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين وأغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. وأيضا بيتعجبوا لما الدواعش عم بيقتلوا مسلمين أكثر من الكفار، لأنه كلمة المنافقين هنا ماذا تعني؟ المنافقين هم المسلمون الذين لا يقيمون الشريعة، أو المسلمين يلي عاملين كيوت، المسلمين اللي نحن ما بنفرض الجزية على المسيحيين اللي عايشين معنا ولا بنطبق كل أحكام الشريعة أو بناخذها على محمل الجدية. هؤلاء يدعوهم القرآن بالمنافقون. وهناك شيء ذكر في القرآن أكثر من 25 مرة، ذكر بالمرحلة بنهاية المرحلة الثانية وبالمرحلة الأخيرة بشكل عام، اللي هو ملك اليمين، عبودية بكل بساطة. اختصار، رح يكون في فيديو مفصل عن الموضوع، لكنها عبودية، بيع وشراء البشر، وأوسخ أنواع العبودية، العبودية الجنسية. وهذا النوع من الآيات بالمرحلة الأخيرة هطل كالمطر وأتى ناسخا لما قبله. كل هاي الآيات تبع الشتم والوعيد والتهديد أو الدفاع عن النفس فقط كله تم نسخه بالآيات الأخيرة، خاصة سورة براءة، سورة التوبة. محمد بهذه الفترة أعلن انتصاره بقوله: بعثت بين يدي الساعة بالسيف حتى يعبد الله تعالى وحده لا شريك له وجعل رزقي تحت ظل رمحي. حديث واضح جدا. حديث آخر بيقول: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. والآية الجميلة التي ترسم الصورة بشكل واضح: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. متى دخلت الناس في دين الله أفواجا؟ بالحجة والدليل والبيان والمناظرات والرد على الشبهات؟ لا، عندما أتى نصر الله والفتح، عندما أتى السيف. الآن دخلت الناس في دين الله أفواجا. 13 سنة من دعاء الناس بالحب والحنان والآيات الجميلة لن تفلح، ولكن عندما أتى نصر الله والفتح والسيف دخل الناس في دين الله أفواجا. وهكذا انتشر الإسلام بالمرحلة الثالثة والأخيرة أو المرحلة الناجحة. وهيك بنشوف أن الإسلام أو آيات القرآن تاريخيا اتطورت على 3 مراحل أو 3 عهود: عهد الدعوة وعهد الدفاع وعهد السيف. الغريب أنه هاي العهود موجودة لوقتنا الحالي، فينا نشوفها بعيننا إذا نفكر فيها شوي. بس إذا نطلع على الدول الإسلامية مثل السعودية أو إيران أو أفغانستان بنشوفهم عايشين بالمرحلة الثالثة بشكل تام. الشيء الوحيد المختلف عدم وجود جهاد الطلب، لأنه كل الدول المحيطة أو الأخرى أقوى وأذكى ومتطورة أكثر منها، فهم غير قادرين على غزو تلك الدول، فهذا الشيء مستأصل. وإلا الباقي نفسه ما حدا مسمح له ينشر دينه بهي الأماكن، الدين كله لله بهي الأماكن، أي حدا بينتقد الرسول أو الدين يقتل فورا وإلى آخره. وإذا بنطلع على دول أوروبية مثل السويد، فرنسا أو بريطانيا بنشوف إنه المسلمين هم بالمرحلة الثانية غير قادرين على السيطرة بعد
ولكن عندهم قوة بما فيه الكفاية لحتى يعملوا بعض الاغتيالات للناس اللي بترسم صور عن الرسول تبعهم أو بتعترض على دينهم وإلى آخره، ولكنهم بانتظار الآية التي تقول لا تهنوا وتدعوا للسلم وأنتم الأعلون، ولكنهم ليسوا أعلون حاليا، ممكن قريبا. أما دول مثل أمريكا وكندا وروسيا بنشوف أن المسلمين بشكل واضح هن بالمرحلة الأولى من الإسلام. لكم دينكم ولي دين، لا خوف ولا حرج على اليهود والنصارى، لا إكراه في الدين. لذلك مثل ما قلت سابقا، المسلمين المسالمين جدا أو المعتدلين أو المتعصبين كل لهم آيات لتبرير موقفهم، آيات مختلفة لتبرير مواقف مختلفة، وكلهم يبدون على أنهم أصحاب حجة من القرآن ومن الأحاديث، لأن الإسلام عامل زي البوفيه. بدك آيات لكم دينكم ولي دين عنا، بدك آيات قاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا عنا، بدك قاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله عنا، كله موجود. مراحل هي مر فيها الإسلام تاريخيا، لذلك بوقتنا الحالي صعب جدا نعرف مين هو المسلم الحقيقي. وأنا شخصيا ما بحب أفرض أنه لازم يكون المسلم الحقيقي هو المرحلة الثالثة فقط. أنا مع حرية الاختيار ومع الناس تقرر أنا بدي يكون من المسلم الدرجة الأولى أو الثانية أو الثالثة، وحربي الحقيقية هي بس مع المسلمين الدرجة الثالثة. الأولى والثانية أنا كنت منهم يوما ما، ولازم نكون صريحين مع أنفسنا، أغلب المسلمين بوقتنا الحالي هنا بالمرحلة الأولى والثانية، لكن الخوف من انتقالهم من مرحلة لأخرى هذا الشيء يحصل وممكن الحصول. الإسلام وآيات القرآن مروا بثلاث مراحل مختلفة تماما، والغريب أنه تلك الاختلافات كانت تحصل حسب اختلاف أحوال محمد المادية والاجتماعية، وإن في ذلك لآيات لقوم يفقهون. بالنهاية اقرأوا المصادر اللي حشاركها أو ابحثوا بشكل شخصي لتتأكدوا من هاي المعلومات، ومثل العادة لا تشاركوا هذا الفيديو إذا كنتوا عايشين بمجتمع إسلامي، لأنه قد يكون له تأثيرات سلبية على حياتكم. فيكم تعملوا لايك للفيديو، فيكم تكتبوا تعليق باسم وهمي، لكن مشاركة كونوا حذرين، والأهم من هيك حبوا بقلبكم بس فكروا بعقلكم. بيس.